والله بلكت واحد يساعدني، اهل الرحم، اهل الزينين، يشتري لنا هذا البيت، يعطيه الصحة والعافية. البيت بمليون. اي والله. بمليون. يستاهل. يعني نقدر نقول خلي نسوي صدقه جارية لهاي العائلة وناخذ هذا البيت، هو البيت تعبان. هو تعبان. تجاوز. كلش تجاوز، بس وتقول شو بلكت الله، والعائلة عندها هم خطيه اثنين مرضى، والحجيه هي المعيله الوحيدة لهم. شو تطلبين خاله من الناس؟ اهل الرحم ما يخسرون، كل من عندي يشترون لي هذا البيت اقعد بيه انا وياهم. الله يعطيهم الصحة والعافية ويستر عليهم من شر بنادم. اهل الرحم كون عندهم حنية علي، يشترون لي هذا استقر بيه، ولا نروح احنا. اذا طلعوهم يا ناس يا عالم، اذا طلعوهم يتبهذلون، وين يرحون والايجارات كلها مرتفعة؟ هذا البيت صح تعبان، لكن على قد الحال ينسكن به. البيت تعبان كلش تعبان، يعني شوف حتى بيبان ماكو، يعني البيت والله. هذا تعال شوف، شوف هذا البيت. هذا الظروف منه. شوف السقف. هذا الظروف منه يبين بالبرد، بس هو شنو مضطرين. فيا ناس يا عالم، هذا البيت شفتوه كلش زين، فاريد من الله ومنكم فزعتكم لهاي العائلة وناخذ البيت الهم، والبيت بمليون دينار. وامانه الله وين ما تشوف الفيديو شاركه بكل مكان حتى نقدر نوصل صوت هاي العائلة. وفي مال الله.